يا إخوان، قد نجد بعضا منا يقول: لماذا كان الحاج يبذل أموال الطائلة في سبيل أداء حج يرجع بعده وقد استنفذ هذا المبلغ الهائل؟ لماذا لم ينفق؟ لماذا لم يسخر هذا المال الهائل في خدمة تجارية ليكتسب من ورائها أرباحا باهظة؟ قد يتصور البعض هذا التصور، لكنه معادلة سيئة. إن تصور هذا، إن النظر بهذا المنطق وبهذه النظرة لمعادلة سيئة يا إخوان. كيف؟ والحج أعظم من أن يستعظم الحاج ما أنفق في سبيل أدائه ابتغاء مرضات الله عز وجل. إذا يا إخوان، مهما بلغ سعر الحج، لو استطاع واحد أن يؤديه فليؤديه بسرعة اكتسابا لمرضات الله عز وجل، فإن مرضات الله